اجيو معايا نصايبوا الكفتة بالشوفان، غنية بالكربوهيدرات والدهون، صحيه. تقدر تدخلها في الفطور ديالك او في السحور، وتقدر تدخلها حتى قبل l'entraînement. غادي تعاونك سواء في l'entraînement ديالك او في الصيام ديالك. اجيو دابا نوريكم الطريقه. اول حاجة غادي ناخذ بنانه، غادي نمعسوها مزيان. موراها غادي نجيبو جوج كيسان ديال الشوفان وكاس ديال الشوفان مطحون، وموراها غادي نزيدو كاس ديال granola chocolat باش المذاق يجي خطير. ما نساوش رشيشه ديال الملحه، شوية زريعه خضراء، معلقه ديال العسل وجوج كيسان ديال الحليب. بالنسبة للكميه ديال المكونات كتختلف على حساب الكمية اللي بغيتي انت، يمكن لك تزيد، يمكن لك تنقص. في الاخير كنزيدو شوية ديال اللوز، كنهرسو وكنزيدوه الفوق من الزلافه ديالنا، وموراها كنشدو العجينه، كنخلطوها مزيان، كنغلفوها بواحد بلاستيك وكنتسناو 10 دقائق حتى تجمع لينا الخليط، وموراها نديروها في الفران. هنا ما عنديش الورق ديال الفران، استعملت الالومنيوم. بالنسبة ليك انت استعمل ورق الفران لان الالومنيوم ما كنصحش به. وهي الكفتة ديالنا وجدات بالصحة والراحه. ما تنساش تبرك على ديك ال like وتبارطاجي الفيديو. تشاو.